نعم نعم نعم، قرار وزاري باذن الله، مطبق 100%. عيطت لعمي تبون وما عطانيش OK. Sont occupés. Sont occupés. السلام عليكم اخي، لاباس؟ الحمد لله. Oui، صباح الخير عليكم، j'espère que راكم كاع bien ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا رانا في ال côté تاع القصعات، هذا le modèle en bois، موديل فيتنام، شفت بزاف يسقسوا عليهم هذو les modèles. خديجة après عيطي في الفايلايا. صباح الخير للجميع، oui صباح النور à tous، مرحبا بكم. قبل ما نروح لكم لقصع نمشوا لكم العاصمة. وقتاش العاصمة؟ ماما الخميس ان شاء الله ولا الجمعة؟ Normalement jeudi ولا vendredi ان شاء الله. بليده، عاصمة عين دفله. نروحوا لكم les tapis. روحي زي وريهم les couleurs. روحي. هل توصل الى الولايات الاخرى؟ نعم يرسل الى بكم. اللي حب شي حاجة ولا لا حب شي حاجة مرحبا به. نروحوا لكم تاع salle de bain 240 mille 3 pièces. واش باقي لهم les couleurs؟ 240 الف. شوف باقي هذه la couleur، ها هي وريها لهم. Voilà هذه la couleur، كاينه هذه la couleur كذلك، ها هي 240 الف. زليخة توحشناها، زليخة راها ت préparer لل bac ماشي هنايا. مرحبا بكم، ها هو les couleurs، ماشي زليخة راهي هذا الموديل 240 الف 3 pièces. مرحبا بكم، مرحبا بكم، صباح الخير. معليش تورينا les mini hachoirs مع les pétrins مع الاسف، نوريكم pas de problème. Le live راح يكون طويل شوية باذن الله، كيما مضاري الساعة 1. مرحبا بكم. ها هما 2400 3 pièces تاع la sanitaire حاشاكم، ال salle de bain وتاع la baignoire 3 pièces. هذو واش بقى لنا les couleurs. نروحوا لكم دروك تاع la cuisine. غير بعقلك بارطاجونا le live باش يشوفوا كاع معنا، بارطاجونا ال live بارك الله فيكم، باش اللي ما شافش يشوف. Les commentaires، les j'aime. تاع la cuisine هذا واش بقى لنا 270 صافي خلاص، كملوا كملوا كملوا. وري لهم par exemple غير les couleurs اللي باقيين زاهيه. هذه فتحي شو هذه وريها لهم. هذو كيف كيف باقي صافي couleur، باقي 3 couleurs. ايه فتحي هذاك وريهم، فتحي هذاك. هذا 270 الف. شوفوا la couleur يعني la cuisine تاعها gris بال bleu تخرج شابه. ها هو فيه le mauve aussi، شغل تكاسو شوية les couleurs. هذا 270 الف 3 pièces. نتمنى نزور المحل ان شاء الله، نزورو ان شاء الله اختي، مرحبا بكم. ننصحكم تزوروا à partir que le premier parce que تصيبوا nouvel arrivage ان شاء الله. هذو les jours شوية راها السلعة ناقصه، اللي تحب تجي مرحبا بها، اللي تخاف تشقى وما تصيبش des produits بزاف صافي ذو les jours راها ناقصه شوية سلعه، تحب تجي مرحبا بكم. تبعثوا الباتنا ويبعثوا الباتنا، يبعثوا كاع les ولاية، les 48 ولاية، مرحبا بكم. كاين توصيل عنابه، oui كاين توصيل عنابه. Please جاوبني، توصيل ولاية تندوف كاين؟ الله يجازيك جاوبني وربي يبارك لكم في رزقكم. تندوف oui قلت لكم كاين les ولاية complet 48 ولاية، مامو تندوف ولاية جزائرية معروفة اختي. السلام عليكم. هذا c'est bon وريتو لكم. كاين كذلك هذا le modèle، ها هو هذا تاع les cerises. مرحبا بكم، بارطاجونا ال live بارك الله فيكم، بارطاجونا le live بارك الله فيكم باش نوريكم واش باقي واش ما باقيش، surtout القصعات en bois. نذكركم la livraison وهران، مستغاليم، سيدي بلعباس، معسكر، صافي كاينه normalement غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه. oui يبعثوا الباتنا، يبعثوا الباتنا توصيل بالشار، oui كاين la livraison بالشار. ورينا هذه راكم ما وريتيها لهمش، هذيك ورينا نوروها لهم باش يشوفوها معنا le temps que راهم كاع حاضرين معنا باش يشوفوا bien. هذا الموديل كان داير 75 راه داير 60000، فيه هكا ال ovale وفيه ال rectangle. ها هو شفت هذا تاع couloir، هذا واش بقى فيه تاع les couloirs. هذا 3 متر 310000. كاين تاع les oiseaux، كاين تاع les papillons، كاين في ال gris، كاين في البيج، كاين على حساب les chambres تاعكم les couloirs et tout. هذا الموديل تاع les chambres فيه 2 متر 30 على 1 متر 60. طاجين rose اللي يديهم يتنحاو ويديروهم فوق، كاين يتنحاو يديهم طاجين ال rose اللي يتنحاو يديهم ما عندناش، ما كاش ما كاش. ها هما تاع les chambres، ها هو ال couleur فتحاتكم. هذا داير 270 الف 3 pièces، يجي واحد كبير وزوج صغار مع هكا 270 الف. باقي هذه la couleur اللي وريناها لكم شابه بزاف، هذه جاية chargée شغل مغمومه، اللي عندهم les cuisines تاعهم جايين هكا c'est bon. زيد فتح لي غير هذيك برك، راهي مازالت هذيك la couleur juste voilà exactly هذيك la couleur oui non ماشي. هذا 270 3 pièces، ها هو مرحبا بكم. من فضلك الدلو اللي قلت لك عليه واش من دلو اختي؟ من تونس كيفاه نجم نشري؟ ما كاش كيفاش اختي تونس، سمحي لنا بارك الله فيك. جيبوا ال tapis تاع كوزينه ومن بعد خويا ان شاء الله pourquoi pas ان شاء الله كاين nouvel arrivage باذن الله، باذن الله كاين سلعه راح تدخل ما شاء الله. هذو 178 deux pièces. ها هما صافي، ما بقاش قد اللي فات، بقات حاجة قليله. ان شاء الله ويكون des produits belles belles produits بزاف. شوف هذا ال côté préparيناها لكم. كاين هادو تاع les légumes هكا، تاع بطاطا، تاع oignon، تاع ail. ها هما 3 pièces 3500، 350 الف، تاع البطاطا وتاع البصل وتاع الثوم. ها هما فيها le blanc، فيها le mauve، فيها ال rose، فيها ال vert pistache. ها هما les couleurs. كاين هادو كذلك تستعملوهم واش ما تبغوا نتوما، coffee، tea، sugar، كيما تبغوا تستعملوهم. فيهم ال rose، فيهم ال blanc، فيهم ال noir، وفيهم le blanc cassé. كذلك كاين هكا هذا le modèle فين تستعملوهم les pâtes تاعكم، حبوب، سكر، قهوه، كيما تبغوا نتوما تستعملوهم. 215 3 pièces، فيها le mauve، فيها le rose، ها هي، وفيها الموف. هكا 178 الف 2 pièces. حاملة البيض الحاج الدجاجة ما عندناش، ديك الدجاجة ما كاش زي تاع الدجاجة، ديك البيض ما عندناش، كاش non ما كاش. هذا 178 deux pièces. هذه 135. هذه جاية métal تاع les spaghettis، جاية كاع rose. هادو les poubelles حاشاكم تاع les sanitaires، تاع les salles de bain، même les cuisines، على حسب les couleurs تاع les cuisines تاعكم. صافي فيهم بزاف les couleurs، جايين métal. كاين هذا le tapis، ها هو 270 3 pièces، 270 الف 3 pièces. ها هو voilà، بارك الله فيكم. le live تبارطاجا ما شاء الله، بارطاجونا le live، بارك الله فيكم. c'est bon، c'est bien، بارك الله فيكم. نروحو لكم دروك ندير لكم tour خفيف les aspirateurs. هذا واش بقى، بقات بوش، بقات روفانتا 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 روفانتا. كاين هذا le modèle، ها هو هذه خديجة صمطه، 3 ملايين، 3 ملايين و780. هذه روفانتا silence force، ها هي ما شاء الله روفانتا. كاين هذا كذلك ديال 3 مليون 600 bleu gris. كاين هذه هكا، كاين هكا تاع 38، كاين هكا تاع 17، هذه كذلك روفانتا 17 صغيره. وكاين هكا كذلك روفانتا دايرة 25، وعندنا بوش 22. ال rose بزاف هايلين، يبارك فيك ما شاء الله، ربي يبارك في عينيكم في عينيكم. مرحبا بكم. تبعثوا الادرار ويبعثوا ادرار. voilà live تبيعوا حاجة شابه من مساعدة كاع ما كانش. يا خويا يا خويا oui مساعدة pas de remise. صافي دايرين des prix fixes، ماهيش من عندي، من عندهم. هادو c'est bon تاع la cuisine، ها هما وريتهم لكم. هادو تاع salle de bain ça y est. كاين هادو وريلهم شادو عندكم، هذا داير 188 في les couleurs. هذا كل واحد واش يستعملوا، كاين اللي يديروا par exemple salle de bain، كاين اللي يديروا la cuisine، كاين اللي يديروا وين تبغوا تستعملوه نتوما. même les chambres، descente de lit تاع les chambres، يجي واحد كبير وواحد صغير. 188 les deux pièces، ها هو. كاين هذه la couleur كذلك، ما طلعيش الوجه، طلعي هكا ولا ها هو 188 les deux pièces، ها هو كبير وصغير. كاين فان هذه la couleur في ال rose شابه، ها هي. مرحبا بكم. oui le live راه ما شاء الله راه مبارطاجي. دوك نكمل لكم la suite، حطي لهم هذاك c'est bon. كاين ال ovale تاعو، ها هو ب 188 كذلك deux pièces، كبير وصغير. هذا محل واحد ولا شحال من واحد؟ محل واحد اختي، مرحبا بك. مرحبا. moi 1888 oui 188 اختي، deux pièces، واحد كبير وواحد صغير. مرحبا بك. كاين دي la couleur فاني شابه بزاف، ها هي باهيه. كاين هذه la couleur مناي، ها هما. وهذو descente de lit تاع les chambres، هام اللي قلت لكم عليهم، descente de lit تاع les chambres. راك شفت حيمروا لهم روح هنا يا راجل، روح من عند الطبسي. هذا داير 280 3 pièces، يجي واحد كبير شوية ويجوا معاه زوج صغار. 288 280 280 الف 3 pièces، descente de lit تاع les chambres، même حمام هكا اللي عنده la couleur هكا، même chambre كيما تحبي ديريهم madame. voilà le live، بارك الله فيكم. بارطاجونا le live، les j'aime، les commentaires ما تنساوش باش نكملوا la suite معاكم، ما نحبسوكمش. les j'aime وراهم les commentaires، بارك الله فيكم. voilà وين المحل؟ ولاية دشلف centre-ville. مرحبا بكم. هادو les tapis تاع les chambres. voilà la ولاية toujours شلف، نقول لكم la ولاية. هذا le tapis ما بقى لكمش فيه بزاف les couleurs، ها هو تاع 248 تاع la cuisine، فيه les couleurs باهيين بزاف. même la matière تاعو جاية شابه، ما تقشركمش، ما تفتتلكمش من تحت. في هذه la couleur، فيه كذلك هذه la couleur، ها هي. La livraison disponible، oui، la livraison sera disponible كاع les ولايه. مرحبا بكم، اللي حابة la livraison مرحبا بها، اللي حابة تجي مرحبا بها. La livraison شلف، même hors ولايه، même تنس، اللي راهم ناس تنس مرحبا بكم، اللي معنا على بالي بزاف تنس راهم معنا، مرحبا بكم. صافي، مرحبا، la livraison راها disponible. Le live راه مشى ما شاء الله، الحمد لله. شوفوا هذه la couleur باهيه، كاين هكا، كاين هكا foncé، كاين ال clair، كاين chargé، كاين بزاف les couleurs. نروح لكم لهذا ال côté، c'est bon، tapis هما الكبار تاع les chambres شفتوهم. هذو les commandes تاع الغرب نوريهم لكم، ها هما موجودين la plupart تاعهم هذو. نروح نوريكم دروك ال côté منا تاع القصعات هذا. راح شي نصروح نبداو لكم ب les boules، نوريكم بالحبه، بدري منا ودلي بالحبه، نوريكم ما كنوريهم، نوريك بالحبه. كون هذا الموديل الصغير ها هو داير 122000، موديل فيتنام، ها هو مكرافي. هذه بولا تاع une soupe ولا تاع طعام ولا même ديروا فيها كاع حاجة خفيفة تخلطوا فيها مسكوتشو ولا. كاينه هذه شوية عليها، داير le prix تاعها 175000، دورها لهم. Voilà، شغل استعملوها كيما نقولوا هكا تخلطوا في مسكوتشو كاع بيض هكا شرادي. كاين هذيك دايرة 225000، شوية عليها 225، c'est bon، ها هي. وكاينه هذه اللي موراها دايرة 262، هي فيها المومو 8 numéros، بقى لنا فيها 4 numéros برك، 4 نوامر، les quatre الاخرين كملوا. هنا تحبس هذا الموديل، هنا يتوقف. نروحوا لكم دروك لهذا le modèle بشوية تاع support، فيها الصغيرة كاع هكا، دايرة le prix قرا شحال؟ 298، 298 الف، ماشي صغيرة صغيره، moyenne مليحه. كاينه شوية عليها هكا، le prix تاعها دايرة 338، ها هي 338 الف، 338. كاينه هكا الكبيرة طول دايرة 385، 385 الف، ها هو الموديل الكبير complète. مرحبا بكم. هذا ال schéma هذا الاول، ال dessin الاول اللي راكم تشوفوا فيه ها هو. نروح لكم deuxième schéma، هذا ها هو كما راكم تشوفوا فيه. En principe هذا les modèles très demandés بزاف بزاف، surtout عند الناس الغرب يدونهم ما شاء الله هكا طعام، كما عارفين الناس الغرب معروفين بالطعام et tout. هذا 298، ها هو صغير 298 الف. كاين ال moyenne تاعها، ها هي ال moyenne شحال le prix؟ 3380، 338 الف، ها هو toujours le modèle bien fini fini ما شاء الله. كاين هكا كبيرة كاع بشوية support دايرة 3850، 385 الف، ها هو le modèle و même la forme تاعها مليح. Par exemple حطوها هنا في الارض تبان لكم la forme كيما راكم تشوفوا فيهم. ها هما، اللي حابة les prix عطيتهم لكم، اللي حابة دير capture d'écran pas de problème، اللي حابة حاجة تبعثنا في الفايبر ou bien واتساب مرحبا بكم. La livraison disponible غدوه ان شاء الله، غير غدوه normalement، غدوه ان شاء الله باذن الله. كاين الغرب كذلك، كاين la livraison للغرب باذن الله، وهران، مستغانم، بالعباس، معسكر وغليزان باذن الله الرحمن الرحيم راها كاينه la livraison. مرحبا بكم. نروحوا دروك لهذا ال dessin، ها هو هذه الصغيرة 298، 298 الف. شوفوا كيما تشوفوا فيها. بارطاجونا ال live بارك الله فيكم، بارطاجونا le live باش تشوفوا كاع. مرحبا بكم. ها هي الصغيره، ال moyenne، الكبيره. نذكركم الصغيرة 298، ال moyenne 338، والكبيرة 385. هكا ها هما les amis باش تشوفوا bien. Voilà، le live مشى ما شاء الله. بارطاجونا، زيدوا بقى غير شويه، زيدوا partage، زيدوا commentaire باش يكمل لكم la suite، la suite. ما شاء الله عليكم. ارواحوا حلوا عندنا في تموشنت، pourquoi pas ان شاء الله، pourquoi pas نينا. مرحبا بكم، نكمل لكم la suite. Attention le support برك يروح. كما شفتوا عطينا لكم les prix تاع هادو، les prix تاع هادو، les prix تاع هادو. دوك نكمل لكم la suite. كاين هذه la couleur en marron، ها هي هذه 150 mille الصغيره، 150 الف. كاينه هذه شوية 235، هذه moyenne 235. وكاينه هكا شحال le prix؟ 288 هذه هي. ومن بعد الكبيرة شحال؟ معليش قرا لي le prix، قرا لي 368 الف. هذو هما les modèles، c'est bon رجعهم. ها هما قصعات شابين، même اللي عندها عرسه كتدي معها حاجه، même هكا صدقه، ما تقدر تستعمليهم بزاف. الاستعمال تاع القصعات هذو متعدد بزاف، surtout ال période هذا تاع العراس، النساء يدو معاهم هكا طعام رفيس et tout على بالي. C'est bon، كملنا لكم من هذا الموديل. نروحوا لكم من هذا هكا، هذه 150 mille الصغيره. هكا 150 mille. هذه maman دايرة 225، 200، 198، 198. كاينه هكا le prix تاعها 228 mille، ها هي moyenne. كاينه هكا 275. كاين هذا le modèle اللي شباب بزاف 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 بزاف، la forme تاعو ها هو، شوف، مو كبير مو صغير، la forme finie bien، ما كاش ديك كيما نقولوا هكا حاجة خارجه داخله et tout. ها هو هكا وهكا. اصبر، حط لهم وحده في وحده وزيد لهم هذه. هذا واش يجي فيه، voilà. باش تشوف لهم le prix تاعو. ال bol هذا، البوله دايرة 78,000، بقات حبه تاليه 78. كاينه هذه الصغيره، ديروا فيها واش تبغوا نتوما، حميص، زيتون، هكا حار، كيما تحبوا تستعملوها، دايرة 18,000، toujours le Vietnam. كذلك عندنا، c'est bon، ديكوريتها لكم. عندنا هذا le modèle ديال 148,000، 148,000، مرحبا بكم، 148. كاين après عندنا هذا 195، هذه moyenne، ما كخرج حط الجماعة 4 personnes ياكلوا فيها، تجي ما شاء الله شابه بزاف. وكاينه هكا هذه مطبوعة finie bien bien bien، le prix تاعها 2250 دينار، 225,000، 200، مرحبا بكم. صافي، دروك نروحوا لكم les autres la suite. عندنا هكا هذو les formes هكا كذلك راهم disponibles. صافي، عندكم le choix بزاف في القصعات تاع bois. اللي تحب الغالي كاين الغالي، تحب ال moins cher كاين ال moins cher، اللي تحب حاجة qualité كاين، على حساب la forme اللي حابة انت مدام، اللي حاب انت le monsieur، مرحبا بكم. كاين هذا le modèle كذلك تاع استعمال بزاف، جاي large، ها هو. نروحوا لكم deuxième côté، نجي فيما كاين. نروحوا لكم دروك هذا ال côté الاول تاع القصعه كملنا معاه، نروحوا لكم le deuxième côté. بارطاجونا le live surtout باش نكملوا لكم la suite. كاين هذا le côté من هنايا، فيه كذلك هذو بال couvert تاعهم، نروحوا لهم. كاينه فيها الصغيرة وفيها le moyen. روح بدا لي بهذيك على كبيرة تاعها، كبيرة هوري تحت، بقات حبه هذيك، oui، هذه حبه الاخرى مش كبيرة كبيرة ومش صغيرة صغيره، مطبوعة même temps، جاية بال couvert تاعها. surtout دروك على بالي période البنات اللي يمرك على تاعهم يحبوا يديروا فيه ماكير في surtout يدوا معاهم. هذا le modèle جاي مكوفري بال couvert تاعو. le prix تاعها زهيه، شحال le prix تاعها؟ صباح الخير مدام، كي راكي؟ لاباس؟ غيا راكي مليحه؟ الحمد لله، كبيره، الحمد لله. هذه 278 صغيره، maman كبيرة 355، هذيك maman 355، هذه 355. افتحها وريها لهم، زيد لهم صغيرة حطها حدها. شوفوا la finition تاع le bois تاع le Vietnam، صافي bien fini la finition ما شاء الله. malgré que le prix شوية cher على بالي، mais quand même صافي الواحد يشري une fois pour toutes، صافي يشري خطره. كاين هذا الموديل. هذه الصغيرة 278 وهذه كبيرة 355، مرحبا بكم. جاية جورك شغل ب pied تاعها، بال support تاعها، ها هو le modèle، voilà، مرحبا بكم. c'est bon، هذاك le modèle شافو ترجعوا. نروحوا لكم دروك le deuxième modèle. سمحي لي madame، voilà، même les motifs يختلفوا تاعو تشوفوا. voilà، هذا جاي شغل محبط، جاي حابط، ما فيش le pied، ما فيش le support، جاي simple. voilà، دير 338، ما شاء الله، c'est modèle top. الكبيرة تاع هذاك le motif ما بقاتش. هذا. oui، je pense في ال fond كاع، شوف ال fond. لا، كاين موديل اخر. حطوا لهم يشوفوا. voilà les modèles، voilà madame، voilà les dames، مرحبا بكم. بارطاجونا juste le live برك باش يشوفوا اللي ما شافوش، باش كاع تكون عندهم une idée، ما نبقاش نصور الواحد والواحد هكا، باش كاع يكونوا حاضرين معانا. طاقي اختك، طاقي جارتك، طاقيهم كاع les collègues تاعكم باش يشوفوا معنا le live، ما نبقاش نعاودوا فيه. مرحبا بكم. ها هي فيها الغامقه، فيها ال plat، فيها les motifs. كاين هذا ال motif، ها هو كما راكم تشوفوا فيه. كاين هذا le motif dessin schéma، هذا قصدي نقول schéma، ها هو ال motif، شوفوا. كاين هكا، ها هو، وكاين هذا. صافي، كاين trois، شوفوا، كاين كبيره. صبر les prix، صبر خليك راهم. كاين هذه كبيرة 338، ماشي كبيره، moyenne، ها هي فيها même pas، شوفوا شبري وشوية هكا. دقيقة نقول لهم شحال فيها، 30 سنتيم، فيها 30 سنتيم، والصغيرة فيها واحد 20، 22 سنتيم. هذه la différence. صافي، كيما نقولوا هذه توكل 3 personnes، هذه توكل 5 personnes. هكا شابه مطبوعة بزاف، خرجه هكا مقامه وحده، كي تدي حاجة وجبة كيما نقولوا، تكون malgré كي يكون ذاك الطعام يكون شباب، بصح كي تشوفوا اللي رايحة تاكسبتيه يبان لها شباب في القصعه كيما هكا. صافي، تعطوني une vue شابه بزاف. c'est pas باش نبيع لكم، c'est pas باش نوريكم، c'est باش نفهمكم فيهم bien. بغلقاتهم، oui، بغلقاتهم ما شاء الله، كلشي شباب. الله كاع les commentaires، سمحوا لي parce que راني نفسر لكم bien، parce que le temps que بقيت répondre les commentaires صافي ما نفهمكمش فيهم. صافي، الهضرة تاع les commentaires la plupart غير هي نفسها، الولاية وين شلف. نذكركم toujours التوصيل متوفر دائما. هذو des questions، الرقم تاع الفايبر بين 06 58 30 31 63، مرحبا بكم. كاين عندكم le choix. عندنا هذا le modèle فاني شباب بزاف، جاي بال pied تاعو. صبروا نقول لهم هذا le modèle c'est magnifique، هذا le modèle الله اكبر كبيره. Juste que le support برك طاح، اللي كنت نسع خايف يطيح طاح. هذا مكان هادو فيها الصغيرة وفيها ال moyenne وفيها كبيره. شوفوا les modèles، الله يبارك، شابين مطبوعين هكا تاع خطه top. هكا الواحد كي تليمو لما تحطوهم فيهم فيها. دقيقه، شوف الكاميرا انقلبت، ها هي. ما بقالوش يلحق 100. بارك الله فيكم، partagez، راه قريب 100,000. بارك الله فيكم، بقات حاجة قليله، بقات même pas واحد 10 personnes قلال. بارك الله فيكم، partagez le live، les commentaires. فاتحين الجمعه؟ فاتحين، oui فاتحين. مرحبا بكم زهيه، فاتحين الجمعه، مرحبا بكم. فاتحين كاع les jours، اللي تحب تجي مرحبا بها، اللي تحب la livraison pas de problème، عادي، مرحبا بكم. تسكني مدام في شلف وما كي عجزانه بتخرجي، ما عندكش فتجي transport، اللي عندك ولاد صغار، عندك une dame كبيرة شدتها، عندك حاجه، صافي حنا نجوك وحنا نجيبو لك، pas de problème، c'est pas obligé تشقاي. ها هي toujours made in Vietnam، voilà. بارك الله فيكم، partagez le live. 235 صغيره، le moyen 268 والكبيرة 315. عاد كيما نشوف نصور لهم هكا بقبل لهم. Voilà les dames، voilà، بارك الله فيكم. كيما راكم تشوفوا les modèles يعجبوني، حاجة شابه ونقيه. Oui sinon وين في شلف؟ La Croix-Rouge، la Croix-Rouge، c'est bon رجعهم. Croix-Rouge jusqu'à عند la fac de droit، عند l'ANSEJ، وكالة تشغيل الشباب. En cas où الواحد يكون قاعد بعيد وما يفهمش ما يعرفش، يسقسيهم غير la fac de droit وين يوروك. نبداو من هذاك le modèle في ال fond كاع ونجو. هذا فيه كاع les dimensions، فيه صغيره، كبيره، moyenne. ها هم صافي les prix. انت واش تلحقي مدام؟ انت واش تلحق مسيو؟ صافي عندكم بزاف، كاين كبيره، كاين moyenne، كاين اللي يحب la série complète، كاين اللي يحب حبه زوج، كاين اللي يحب ثلاثه، كل واحد وعلى طاقته. درك نوريكم les prix تاعهم ب les détails، malgré que كاين des pièces كملونا، quelques pièces عندنا. هذه الصغيرة 150 mille، تاع كيما نقولوا هكا deux personnes ياكلوا فيها. هذه ال moyenne 235 حتى ل 4 personnes. هذه ديري فيها جفنه خفيفة هكا تاع رفيس طعاميتو. هذه كذلك moyenne normal. هذه مقبل الكبيرة دايرة 445 mille، جفنا الله الله ما شاء الله. وكاينه jusqu'à هذه كبيرة كاع 498. تفضلي سقسي شباب. Non، هذوك des ventouses، ديري غير شوية ما فيها اختي، ديريها في الحيط ودوري تزير لك facilement. هاتي نوريك، اسمعي نجي نوريك، صبري. شوفي هنايا، تفتحي هذه اختي. ديري فيها شوية ما هنايا. تلصقيها في الصور ودوري فيتاج، دوري دوري تفيكسا وحدها. Même حاجة تلقيها تبدا لك عادي هذه. لا مزية اختي، سامحه خالتي، تفضلي. C'est bon، راكم شفتوا les modèles. شوف كيما ال service القشاش هي ما حطها. انا في تونس، مرحبا بناس تونس، مرحبا بكم. شكون ده كي؟ او سحنون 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 يا سحنون، مرحبا بكم. هذا le modèle شفتوه، c'est bon. هذا le comédien سحنون، normalement راكم تعرفوه. لاباس؟ كاين هذا le modèle هكا، ها هو le motif هذا. وري لهم هذاك ال motif، بقاها juste هذا ال motif، بقى لنا هذاك وهذاك. لاباس غيا؟ راكم لا صح؟ لاباس الحمد لله، الله يبارك فيك، الحمد لله. انا ابعد بنصف ساعة الحدود تونس، الحدود تبسه. مرحبا بك اختي، نبعثوك تبسه، pas de problème، مرحبا بك. كاين هكا 150 mille الصغيره، ها هي 150 mille، هكا 198 mille شوية moyenne، 235 هكا دايرة 275، 368، 448، والكبيرة طول دايرة 498 الف. صافي فيهم كاع les motifs، les dimensions. مرحبا بكم. صافي ضربك نروحوا لكم، بقات لنا حاجة قليله. هذا شفتوه، هذا شفتوه، هذا شفتوهم كاع normalement باذن الله. ها هما les modèles هذا ال moins cher. اللي تحب قصعه كبيرة هكا، عندها عرس بنتها ولا ما عندهاش باش تشري قصعه تاع 400، تاع 300، تاع 500، عندك le choix madame. ها هي قصعه شابه وكبيره ترفد ما شاء الله، دايرة 145، 145 الف. Même جاية خشينه، ماهيش fragile بزاف، مليحه، العود تاعها شباب ما شاء الله، دايرة 150 الف. بقى فيها ثلاث حبات ولا هذوما. مرحبا. كاين wifi wifi، oui السلام عليكم، راني رجعت معاكم. كاين هذا le modèle، ها هو فيها الصغيرة 298 الف. ها هي modèle infini جاي rond، هذا complètement كما راكم تشوفوا، ها هي la forme تاعو. وكاين انا خاصني طنجره ثقيلة اللي تقدر توري، دوك نوريك نكملوا معاك ساعه. كملت صاي، دوك نروح لكم الطنجرات. هذه 338 الف، هذه 355 ها هي، وهذه 515 الف، وكاين هذه كبيرة طول 515 الف. صافي فيهم بزاف des modèles، ها هو كما راكم تشوفوا فيهم شابين مدورين باهيين. نروح لكم لهذا le modèle هذا la fin، هذه 155 الف، هذه تخلطوا فيها même حاجة تاع عجينيتو. كاينه هكا 225 الف، ها هي 225، 225. كاينه هذه le prix تاعها 375 الف، وكاينه هذه كبيرة 465 الف، كبيرة complet. الفدا شوف هذا كبيره، وريها لهم. صافي، كبيرة كبيره، قصعه بزاف. هذه يحوسوا عليها les clients juste، surtout لي هكا يدو ديك تاع الجفنه تاع العروسة يدو فيها، جاية كبيرة بزاف هذا الموديل. مرحبا بكم، جاية même غامقه normalement. سقم شو هذاك صاي. هادو هما القصعات اللي كاينين، راني وريتهم لكم كاع complètement كيما راهم. même من راني وريت لكم complet كيما راهم. كاين هذا الموديل تاع 225، هذا هو ال côté تاع le bois اللي كاين، وريتهم. هذا الموديل كذلك هي دايرة 515 mille، فان كبيرة وكبيره complet 568 الف. نروحوا لكم من هذا le modèle aluminium، هذه دايرة 210 mille. واش زي هذه كبيرة الومنيوم دايرة 210 mille. ها هو le modèle. هذه même يدخلوها لل four، شغل هذه في الشرق يستعملوها، يدخلوها للكوشه يطيبوا فيها كامل الجمر تاعهم et tout. جاية الومنيوم موديل، ها هي made in باكستان. صافي، ما تخافوش منها تتصدى ولا تحول ولا حاجه، كونوا مهنيين باذن الله. c'est bon، هذه كبيرة le prix تاعها 210 mille. كاينه هذه موراها le prix تاعها دايرة 175 الف. ها هو الموديل 175 toujours aluminium. كاينه موراها après عندنا هذه بقات لنا حبه الاخرى دايرة 105 mille، 105 الف الاخيره. كاينه هذه السنيوه تاع بقلاوه ولا ما على باليش واش ديروا فيها نتوما، قلب اللوز، قطايه، ديك القنافه التركية هذيك شغل تستعملوها كيما تحبوا نتوما. le prix تاعها دايرة 35 mille aluminium. مرحبا بكم، صاي toujours كيما وعدناكم نوريكم واش كاين واش ما كاش. مرحبا بكم. كاين les sets de table، بزاف يسقسوا على تاع la feuille، هذو تاع الورقة راهم disponibles. مرحبا بكم، صافي عندكم plusieurs choix. même هذه la moule الحلة اللي راه كاين هذا تاع en bois فيتنام راه متوفر 67500. même هذا راه كاين بزاف بزاف des modèles. هذا المهراز باقي حبه سرية، مهراز 128 الف، هذا 128 mille، c'est toujours الفيتنام. ها هو مكرافي فيتنام قال الاخر 128. وكاين هذا 305، هذا تاع الزفيطي المهرز 305 الف، بقى فيه غير هذا le moyen X كبير كمل لنا. وعندنا هذو les modèles aluminium كما راكم تشوفوا فيهم الصغار، فيهم الكبار، فيهم le moyen، صافي فيهم بزاف les formes. مرحبا بكم، même les prix تاعهم شابين و la matière تاعهم بلا ما نقول لكم. صافي le temps que كنوريهم لكم le prix هو يقول لكم modèle made in India، India تاع الهند. هذا الهند على بالكم les épices et tout والحار et tout. بنقبضها نروح نقبضك، بنقبضها عم بالي بتباني في الكاميرا ديري la pub. مرحبا بك اختي عندنا، ماشي كاع مشكل، يبارك فيك يبارك فيك. هذا 200، الله يبارك فيك. هذا 268 مدام، ها هو. مرحبا بكم، جاي الكبير فيه 3.9 الومنيوم 300 268 الف. وكاين هكا 228 الف، ها هو le modèle. مرحبا بكم. كاين هذا le modèle، ها هو داير 41 mille، موديل شباب بزاف. صافي عندكم plusieurs choix. وين نروح لكم دروك؟ نروح لكم عند ال côté هذا تاع الطواجين شوية كش نوريكم فيه. هذه 75 الف، 75 mille، 75 الف. هذا الموديل راه كاين فيه. كاين هذا le trépied داير 595 الف. كاين هذه la série بزاف سقساوني عليها، ما بديش نوري لهم بالحبه، دايرة 2 مليون 230، 2 ملايين و230 الف، فيها 4 pièces. نورو لهم من الداخل. هذا تاع les dolmas، حاجة تاع تمراق يجي شباب بزاف دولما. même من تحت la matière تاعو مغرافيا، ها هي made in Turquie، la Turquie directe. ما هو le vrai c'est vrai le prix تاعو شوية cher 2 مليون 230، mais modèle pas de commentaire، pas de commentaire، pas de commentaire. هذا اللحم حلو ولا الزوج والزوجة فقط، ما كاش اطفال معاهم، هكذا حاجة خفيفة modèle simple. كاين هذا مقبل كبير عائلة moyenne 4 personnes ياكلوا فيه عادي، افدي وريهم. ها هو 4 personnes، ها هو موديل شباب مع الاولاد هكا يا شباب، c'est bon شافوه. روحوا دروك للكبير، كي يجوا les parents هكا، كي يجوا ضياف هكا بزاف، كي يجوا نسابكم تحطوهم فيهم كذلك. ها هو top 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 يرفد bien، c'est bon هذاك le modèle. روحوا لكم دروك لهذا الموديل اللي بزاف سقساوني عليه، دوك نوريكم ب les détails. هذاك وري لهم تاع الحجرة هذاك، هذا 482، 482. ها هو دوري لهم من تحت. ميناستيل toujours la marque ميناستيل، بلا ما نقول لكم انا، بلا ما يقول لكم autre vendeur autre magasin. صافي la matière c'est qualité. même temps هنايا جاية toujours silicone تنقلع، تبغى حبيت نوري لهم شوف كي تنقلع، تحبوا تقلعوا هذيك les joints ينقلع لكم. ها هو. Voilà، ها هو، تقرعوه، تبغوا تغموه، تغسلوه، تحبي تركبيها madame، au lieu باش تستعملي les gants silicone، باش تستعملي هذوك les serviettes، هذوك الكتاتين تاعك اللي قايسين الكوزينه، évitez هم صافي. تستعملي هذا le modèle، شباب بزاف، ننصحكم به، top. 482 فيه 6.5 litres، ce qui fait ديروا فيه poulet كيما كدجاجه ومع الخضرة ومع la sauce، يجيكم bien، ترفدها مليح. كاين هذا le modèle 455، ها هو، non، هذا 308، تاعكم غالطين. هذا le prix تاع هذا وهذا le prix تاع هذا. هذا 398 الف، جاي moyen، مو كبير مو صغير مو moyen، مطبوع حتى ل six personnes عادي ياكلوا فيه. كاين هذا تاع les deux مايتو، وري لهم le prix تاعو 455، جاي plat top. هذه la marque في ال gris، c'est bon. نروحوا لمضربك للصغير complètement تاع اللحم محلو، هكا حاجة خفيفه، 325. ها هو la finition، بحال الموديل ننصحكم به، ما شاء الله. La couleur deuxième تاعو toujours في البوردو، هكا في الروج، ها هي، نفسه à part اللون يختلف. مرحبا بكم. كاين هذا فاني ننصحكم به، الله يبارك، ما شاء الله، بقات تالي. كاين كاسرول في ال rose، بقات غير هذه، la série rose كملت، هذا واش بقى فيها. صافي، عندكم le choix بزاف. كاين هذو les modèles هكا في ال noir شابين، ها هما ال plat هكا كذلك، كاين هكا وكاين هذا بيركس، راكم تعرفوا بيركس يرفدوا. كاين هذه la couleur، ها هي شي ثقيلة هذاك، الله يبارك، la marque بيركس تجي ثقيلة هكاك. كاين هكا، كاين عندنا la marque مينا ستيل هنايا، مينا ستيل، ها هي مينا ستيل. Voilà، كيما راكم تشوفوا فيها. التليفون هذا جاي top بزاف، هذا جاي كبير تاع عائلة كبيره، même العيد كبير هكا تاع هكا تاع الحميتو top. صافي، même كاين هكا هذا الموديل، ها هو. كاين هكا، كاين هكا، وكاين même المقله بال couvert تاعها، كيما راكم تشوفوا la matière مينا ستيل top top top. المقلات عندكم le choix، كاين ال cher وكاين moins cher، كاين moyen، كاين عادي، عندكم فيهم بزاف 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 le choix في المقالي. Même كاين moins cher، la plupart تاعهم c'est bon prix، 30 130 mille، 150 mille. صافي، 130 mille واحد au lieu ياكل هكا حاجة sérieux يشريها مقلة مليحة للدار تاع تشكشوكه تاع قليانيتو et cetera. صافي، تستفادوا منها بزاف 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 بزاف. مرحبا بكم. ها هما des modèles شابين بزاف بزاف، les modèles مقالي بيركس عاديين. اخي من فضلك، عييت نبعث لك في ال privé. اختي بعثي لي في الفايبر ولا واتساب s'il vous plaît، s'il vous plaît. اللي راهم باغيين des commandes، باغيين des produits، عندهم des questions باغيين répondre لهم عليها، le temps que يبعثوا لي في الفايبر ولا واتساب، فايبر ولا واتساب. Voilà numéro téléphone 06 58 30 31 63. هذا الرقم فيه فايبر، في واتساب، 06 58 30 31 63. هذا الرقم فيه فايبر وفي واتساب. اللي راها حابة حاجة ولا اللي راه حاب حاجة ولا حابة تستفسر على حاجه، تستفسر، pas de problème، تبعث لي في الفايبر ولا واتساب، soit ن répondi soit autre. صافي، على في ال privé، في la page ما تطيقش ندخل ليها، بتكون connexion ثقيله، بتدخل difficilement باش تدخل ليها، تعييك باش تدخل ومن بعد باش ت répondi. شغل لك عارفين privé كيفاش داير la charge بزاف و plus اكثر من 1000 message يوميا. صافي، ما طوقتناش باش ن répondo، عيينا ن répondo والله غالب. C'est pour ça évitيناه كاع ال privé. اللي باغية حاجه، فايبر ولا واتساب ولا par téléphone. ها هو le modèle 125 في ال rose، كاينه هكا كذلك 185. صافي، عندكم le choix بزاف، المقالي، الطواجي، les cocottes-minute كذلك عندكم فيهم le choix، كاين cher كاين moins cher كيما راكم تشوفوا. Les tapis كذلك تاع les chambres، les كلشي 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 راه كاين عندكم. ها هو les métal، les assiettes باش بزاف سقساوني عليهم، راه عندكم le choix فيهم. Les مينارك، l'essentiel تي électrique، كاين هذا le modèle هكا. نقول لكم السلام عليكم، بارك الله فيكم، وسمحوا لنا الى live اخر باذن الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم.